سنغافورة عندهم نظام مرة جميل، عندهم نظام اسمه أوكي، يعني عندهم لجنة رقابة تقوم بمراقبة كل المطاعم وتديها درجة، يعني زي الاختبارات. الحين هنشوف عملية التفتيش أو التقييم لهذا المطعم اللي احنا فيه هنا. عجبني الكشاف عشان يشيك بذمة. والله تفتيش كل جزئية في المطبخ قاعدة تتقيم. عندهم لستة أو معايير يقوموا بتقييم كل ما له علاقة بالمطعم. لو عدت المعايير ياخذ المحل A أو B أو C أو D حسب درجة نظافته واتباعه للمعايير. Okay, so you're done with the kitchen part. How much did they get? الأمر الملفت للنظر في سنغافورة أنه هذه المعايير ليست فقط للدولة، بيحطوها على المحل. هنا المحلات اهي كلها، شوف هذه أخذة A وهذه أخذة A جنب بعض. ليش بتشتري من هنا؟ سوق عادي. تعال. طب هذا قاعد يحطه بيده وما ادري كيف قاعدين يشتغلوا، كيف النظافة هنا ولا؟ والله عادي، احنا يعني متعودين على الاشياء هذه، واكيد انه مطعم نظيف ومنافع عادي. متعودين على الموضوع ده؟ عادي. متعودين على الموضوع ده؟ عادي. هذا كتاب للطبري من 900 عام يحكي عن النظام المتبع للطباخين في المطاعم، ويكون ملثما لأنه ربما عطس أو تكلم فقطر شيء من بصاقه أو مخاطه في العجين. الأخبار إيه؟ أخبار إيه؟ الحمد لله. ليه من غير قفازات؟ من غير قفازات كده حشو. الجوانتيات اللي هي ويشد على جبينه عصابة بيضاء. شوفوا من 1000 سنة لئلا يعرق فيقطر منه شيء في العجين، علشان نقطة عرق ما تنزل على العجين. أنا مش قصدي من نظافة نفسي، مش أكل الناس. فعادي ما فيش مشاكل. مش قصة عادة وقصة ما فيش مشاكل، قصة أنا عارف بأكل إزاي. أوكي. فاهم إزاي؟ يعني دي لقمة لازم أتأكد إنها نظيفة. طبعا لازم. بس. أكيد. Even you do something, you have to put gloves. Before you do something, you have to put all this and You have to put gloves. Okay. hygiene, everything. Put hygiene, Okay. And if you don't put this, what happens? fine. Fine. 200 fine. $200 fine. عارف النظام. 200. على طول $200 فاين لو ما حط قفازات بس. If you don't put gloves $200. Okay. You get everything, you have to put gloves. فين ما في قفازات، ما بيلبس، ما في شيء هنا. خليه يلبس. ها؟ المفروض انه يلبس. المفروض يلبس ايش؟ قفازات ويلبس المريول حق النظافه. المفروض انه تبع البلديه، المفروض تتابع البلديه. اي كله باليد. يا سلام يا الله يا عمي، قفاز لله، اي حاجه. الله المستعان. ما في قانون بالكلام هذا، ما حد قال الكلام هذا، او ان قالوه ما طبقوه. ممكن اللي لابس قبل تبقى أوسخ من إيدي. ده انت لسه ماسك فيها فلوس. الفلوس ممنوعة؟ لا بس النظافه. الفلوس وسخة؟ لا يعني فيها لا طبعا جراثيم. لا. ما فيهاش جراثيم. واليوم جاي يقنعني يقول لي هي الفلوس وسخه، وبيده قاعد يسوي الفول ولا يرى انه خطا. لا بس مش احسن يعني يكون في لا يعني انت حتى مش موافق على الفكره. ليه؟ هذه هي المصيبه، انه ما احنا شايفين انه هذا غلط. القانون الثالث: ويحلق شعر ذراعيه لئلا يسقط منه شيء في العجين. يعني اللي قاعد يطبخ لازم كان يحلق شعر ذراعه. شعر الذراع ده، شعر الذراع يحلق علشان شعره لا تنزل في العجين.
شوفوا الحرص. تنظيف هذا؟ تنظيف ها؟ ما عادي كذا باليد ما في مشاكل. ما في مشكلة. ما في مشكلة. ما في نظام مثلا لازم تلبس قفازات شيء علشان ما يأثر. ما حد قال لك في نظام كذا. لا. يعني شوف احنا بيننا وبين الزبالة متر. الريحة يا ريت احنا لازم نخترع كاميرا تطلع الريحة للمشاهدين. والله العظيم. وهذا متر من محل الأكل ومحل بيع الخضار واللحمة شوف العظمة يا أخي والله حرام. نحن في كل مكان وفي كل بلد، نحن دحين من يوم ما عرفنا انفسنا نحن نشوف الناس تطبخ بهذه الطريقه وده، حتى الركابه وما الركابه هذه ما جات في هذه الاماكن ولا اي حاجه، لو كانت جات من بدايه من اساس الشيء كان كل شيء على نظام، ما في شيء نظامي. How often do the agency come to inspect? Maybe a month, a week, they come, they walk around and then they check. And they come suddenly, unannounced. حتى الزبالة نظيفة. قال لك في بلدية بتعدي وتشيك، أي بلدية ولا وشان؟ الشوارع وهنا كله الوساخة. كتاب في القرن الثامن الهجري، يعني من 800 سنة تقريبا. شوفوا ايش كاتبين. يؤمرون على الطباخين اللي في المطاعم اللي يبيعوا الناس، يؤمرون بتغطية أوانيهم وحفظها من الذباب. مغطيها بكرتون. خشب. وخشب. طب الخشب كويس علشان 100%؟ ايوه. وألا يخلطوا لحوم الماعز بلحوم الضأن ولحوم الإبل بلحوم البقر لئلا يأكلها من كان به مرض فيكون سببا لنكسته. شوف كان في فكر. اليوم بنكلم الناس يقولوا لنا الأمان بالله، لكن هذا سوق شعبي يحبه العالم، يجوه من كل محل. هو يفضل شعبي، ما في مانع يفضل شعبي، بس يتضبط موضوع مثلا النظافه. الامان بالله والامانه بكل شيء. الحمد لله. انا اشتغل بامانه، هذا يشتغل بامانه، كل واحد يشتغل بضميره مو. الحمد لله. والامراض هذه بيد الله مو بيد. احنا عايشين سنين. لها اسباب الامراض. شوفوا كيف زمان كان فهمنا احنا الامان بالله كيف كان. الامان بالله بالاخذ بالاسباب اللي وضعها الله سبحانه وتعالى في الكون، والقوانين والسنن اللي وضعت في الكون. السنن اللي وضعت في الكون تقول انه لو الذباب جاء على الاكل الناس حتمرض. في هذه المدرسة في الكانتين حق المدرسة، كانتين المدرسة مقيم. ولاحظوا الدقة، شوف يعني الشغل مو مجرد كذا يعني عمل كذا. هذا كانتين وهذا كانتين آخر جنبه، كل واحد أخذ التقييم الخاص به. فهذا أخذ بي، وهذا اللي جنبه اللي بينهم يدوبك متر في نفس المدرسة أخذ إيه. المواطن من حقه أنه يضمن له سلامة الأكل. ليه؟ لأنه الإنسان له قيمة.